capucine, une petite annuelle qui se multiplie d'année en année partout ici à Beyrouth où elle fait tomber ses graines en été. هيدي الكابوسين نبتة موسمية، هلا عم تعطي وردتها بالربيع طبعا. مطرح ما بتوقع البذرة تاعولها بترجع بتفرخ. هون صار لها فترة كتير طويلة من سنة للسنة بترجع بتفرخ من ورد، من بذور اللي بيهروا بالصيفية.